والله يا جضيب عذبتنا وكشفت حالنا يا جضيب يا اخي. انا اعمل لك شنو يا جضيب يا اخي؟ نجضتني نجاض يا اخي، دار تقصر عمري يا اخي، اصل انت بتقتلنا وبتقعد يا اخي. عليك الله الرضيع دي حال ده؟ الزاد ده بيجيب لي سكري، بيجيب لي سكري وبيقتلني. الجضيب؟ الجضيب آه يا اخي، هو الجضيب يا اخي. ده زول اخوك يا ود العوض. كي يا اخي، جد ده جد زول كي يا اخوك اخي. وده زول سندك. الخوخ تطلع ضروسه، اعمل ليه يا اخي؟ انا اعمل له شنو؟ يا اخي انا الجضيب ده سفرته السعودية ما نفع، وديته كده ما نفع، وديته كده ما نفع، اعمل له شنو؟ الزول ده مسكين رايق، انت استحمل، غيرك انت ما في زول بيستحمل. هي لكن انا فاض بي، والله ده فاض أخوك. بي. ده اخوك، من مشيت وين اخوك، من قعدت اخوك، من عملت اي حاجة ده اخوك. هي الزول لكن غير اخوه ما بيلقى حاجة. هي لكن ده بشر، ده ما بشر. لا انا ما قصرت يا اخوان، انا يا اخوان انا اعمل اكثر من كده شنو؟ اعمل كتر علي، كتر علي كده الزول والله بيعيشوه كتر على علي. حسب طبعه، الزول بيعيشوه على حسب طبعه. هي لكن يا الرضيع ما عنده الجدال طبع، طبعته. ما عنده طبع يا الرضيع، ما عنده طبع، ما عنده طبع والله ما عنده طبع. سواء شيء انا عادي كده. اقول لك حاجة، انا بعد ده والله ما شغال، وقوم خديني وفكرني من سيره الجداد وخليني اخذ لي نومه. ما تقول لي اضرب، لا والله لا بضرب لي تليفون ولا ما بعدين انت اضرب له وخليه يجينا نشوف الحاصل هاي شنو. هاي هاي هاي، خليني اخذ لي نومه خيتك. يا اخي كده قوم انت اضرب له وخليه يجينا نشوف نحن الحاصل شنو. ما بضرب له، ما بضرب له، دارت قومي قومي. يا اخي انا بضرب له وخلينا نجي نشوف الحاصل شنو. بضرب له اعمل شنو؟ بضرب له وراضوا لي يلا. بضرب له واعمل شنو؟ راضوا لي يلا. الو يا جضيب حبابك، قاعد قاعد يا ما تحرك روحي دي. تأسي تجينا هسه دي. خلاص خلاص اقفل اقفل، يلا يلا خلينا ناخذ لي نومة شوية كده وقوم نعارض. جيت حركت روحنا. ها اقعد في اللقطة دي، اقعد في اللقطة دي، اقعد هنا، بسم الله. اقعد دار تقعد معاي فوق صح؟ هاي انت مع اخوان الحالة واحدة. اخوك هتطلع دروسك. انت الجضاب انا داير اقول لك حاجة. الجضاب انت في راسك ده في شنو؟ في راسك ده في شنو؟ وريني بس في راسك في شنو؟ في كثير ما يا اخي وريني. ودتك السعودية ما نفعتها. السعودية الحرامية جو وشالوا الغنم، وانا كتحت الحرامية بالتراب، اسوي لهم شنو؟ كتحتهم بالتراب الحرامية ديل، حرامية والله كلاب تكتحهم بالتراب. اسوي لهم شنو؟ طيب ها جيت من السعودية فتحت لك دكان، الدكان ده قطعته. ناس مساكين ما نديهم الصابون، مساكين يا أخي أنت، يا أخي أنت. ما نديهم البسكويت ياكلوا. ديوان الزكايته خلاص الله فرج علينا، نحن نفرج عليهم كمان. اخذت لك ركشه، الركشه وديتها وين؟ جواك واحد كذي. جوك جوك جوكتنا انا وجوعتنا انا والله. نزل الطاقية من راسك، احترم، نزل الطاقية دي، نزلها نزلها نزلها، انزل لهاتك بركة الله. بعدين اقول لك حاجة يا جضيب، بس انا داير اعرف راسك ده القرعة دي قرهوبه دي جواها في شنو؟ بس بس وريني. انا بس في النهاية داير قروش حيه. هاي قروش حيه يا زول ميت يا اخوانا. أوه، حبيبنا يا اخي، يا ابو بكر حبابك والله، ان شاء الله طيب يا اخي. اخبارك يا يا زول تمام؟ الامور شنو؟ الحمد لله والله. تمام والله. خبرك شنو؟ كيف عامل؟ يا زول وين انت؟ الحمد لله. يا زول طولنا منك طول شديد جري خلاص. جري شديد، جري شديد، مشاغل بس مشاغل. والله مشاغل الدنيا. انت ذاتك يا اخي تجي الدغش تقوم الدغش ده شنو ده يا اخي؟ والله يسكت ساي، مشاغل الدنيا شديدة خلاص. خبرك كيف؟ شنو؟ اولادك كيف؟ والله تمام يا اخي، بس انا الزول الشغال معاه اي رجل الاعمال ده اسال عنه في امريكا. رجع امريكا؟ رجع اي هذا ده بيقعد في البلد دي ها. ما بيقعد والله اسكت ساي. هسه الزول ده له زول موثوق فيه ويتابع له بيته ده بشاشاته، بس يكون قاعد اكل وشراب ونوم، ما يعمل منه اي حاجة كثير. بيته الكبير الحداني مداني ده بس ما يعمل منه اي حاجة. هذا ده بيت ذاته والله، والله بيت قصر عديل، قصر عديل كده. والله بس انت شايف الحاصل. لكن الشغلة دي يجيبوا له منو شغله؟ لا يعني يقعد يعني يشتغل له شنو في البيت؟ يعني عامل ولا شنو؟ بس اسمع كلامي. أي. البيت ده فيه شاشات، هو قاعد بس جوا البيت يتابع البيت ده كله. البيت القصر ده طبعا ظاهر، اي حاجة فيه ظاهره. يعني شغله نوم ساعة يعني؟ نوم بس، ما في اي حاجة غير النوم. مرتبه سنة؟ أبا ما شاء الله عمك ده لو دار اي حاجة بالدولار اصلا يقلب معاه. اسمع كلام، اسمع كلام، اسمع كلامي. الجضيب اخوي ده، الجضيب اصلا هو زول مرمي ساي وما نافع بقرش، اصل الشغلة دي كويسة، دي الشغلة الوحيدة اللي بتشبهه. بس شفت شنو؟ ينوم ويدوه قروش، شغلت الجضيب بس. بس ما في اي مشكلة، جيبه لا هسه جيبه. خلاص خلاص يا اقول لك حاجة، أي. انا احكي سوقه معاك من دربك ده. خلاص. دور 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 امرك، دور امرك امرك امرك، انا امرك. طيب يا جديد، هاي زي ما قلت لك، هاي بس انا ما داير منك اي حاجة. هاي ده مكيفك. الشاشة دي شايفها؟ أي. القصر ده كله جوا ليها. كله. اي حاجة بتجيك هنا. ما عليك. اي حاجة شفتها ما ياها. أي. تليفون اديتك ليه؟ عديلة. ليه سلك. عديلة. تمام؟ عديلة. ما في اكتر من كده، تشد لي حيلك ده سريرك تنوم، بس عايل لي اهم حاجة تراعي بالشاشة دي تشوف الحاصل شنو. ما عليك. تمام؟ عديلة. يلا اخوي شد حيلك اخوي. أها. الله يديك يلا العافية. يبارك فيك. الله يديك العافية. الله يبارك فيك. ونوم شهري والله اشكر لك شهره. والله يا رضيع شوف الجدار ده عليك الله يا اخي يا دهب كده نحن ارتحنا وذاته ريحني انا عن صحتي صلحت الزول ده كان معذبني ومنجضني يا اخي. الجديد ده والله زول مسكين راي، لكن انا ان شاء الله ربنا يوفقه يا رب مسكين، يثبته على ما عنده شغله. راي، ما عنده راي، ما عنده راي، محل ما يوجهوا له شغله يجي راجع منها، لكن الشغلة دي يقول لك حاجة نفعت معه، كما نفعت معه ما طويل كده. لكن اقول لك حاجة والله اشتقنا له. السلام عليكم. كيف ان شاء الله كويسين؟ الله لا سلمك بركة الله، هذا ما لقيت من شغلتك. والله اخذت لي اجازه قلت بدور اخذ لي راحة. هذا الراحة شو انت ما شغال في شغله الراحة تاخذ منها راحة؟ زيادة الخير خيرين. مرمى الله صاحبي ترفع.